كتير من الناس اول ما يشوفوا الاعلان تكلفته ارتفعت يقلق ويقول لك ايه لازم نوقف الحمله، بس الحقيقه الرقم ده لوحده مش كافي. اسال نفسك الاول كام سؤال: هو لسه كونفرجن ريت كويس، نسبته ثابته او متحسنه ولا وقعت؟ هل جوده الليدز اللي بتيجي ما زالت مقبوله ولا انخفضت؟ هل السي بي ام اللي هو تكلفه الوصول ل1000 شخص عليت جامد ولا ثابته؟ لو الاجابات دي كلها نعم، يبقى انت حملتك شغاله مظبوط، وكل اللي حصل عندك ان السي بي ام علي علشان في مشكله منافسه، مش مشكله في الحمله بتاعتك. انعكاس المنافسه بيبان عندك على طول في السي بي ام. لو كان فاضل عندك الكونفرجن ريت زي ما هو والكوست بير ريزلت كمان زي ما هي، فبالتالي انت لو كان الكونفرجن ريت بتاعك زي ما هو فالكوست بير ريزلت عالي لان السي بي ام عالي. ده مجرد انعكاس منافسه، مش خلل في الحمله. لكن لو فرضنا بقى ان السي بي ام عالي يعني المنافسه عليت وكمان كونفرجن ريت بيقل، فاوتوماتيك التكلفه بتاعتك زادت. فهنا انا هتجاهل بقى شويه من مساله المنافسه وهرجع ابص للكونفرجن ريت. هو ليه نسبه الناس اللي بقت بتستجيب للاعلانات قلت؟ كده معناها ان ممكن يكون الاعلان خلاص استهلك، محتاج اعاده تنشيط للحمله بمجموعه كرييتيف جديده. فانت تفكر دايما وانت بتحضر حملتك بتطلع باول ويف وانت شغال تطمن للنتائج وتفكر في الويف اللي بعدها على طول. الويف اللي بعدها اللي هي مجموعه اعلانات في حمله، وبنقول ان زي ما قلنا ان الحمله هي عباره عن عناصر، العناصر دي كل حاجه فيها بتخدم اللي بعدها. انت بعد ما بتجهز العناصر دي وتطلعها وتطمن لنتائجها اطلع جاهز اللي بعدها على طول، عشان اول ما اللي قدام دي تقع تخش باللي بعدها. فيبقى عندك تجديد في الكرييتيف. ممكن نفس الرساله التسويقيه بس بتعمل لها ديزاين جديد ممكن يشتغل معاك. ممكن تعمل نوع من التوسع في الجمهور شويه، ممكن تعمل تغيير شويه في الاوبجكتيف بتاع الكامبين. دي كلها حاجات ممكن تتعمل وانت ما زلت تمتلك حمله قويه ناجحه، تحاول بس تعالج فيها مساله التكلفه. انما لو كان حصل انخفاض في معدل استجابه الناس، هنا اقول لك ان الحمله محتاجه اعاده نظر. لكن ارتفاع السي بي ام مش رقم تخاف منه. كل المؤشرات لازم تفهمها في سياقها، ما تاخدش مؤشر بشكل منفصل كده وتقول بص انا هاخد القرار عشان المؤشر ده. لا، لازم نفهم سياق الارقام كلها مع بعض عشان ناخد قرار سليم. لانه خساره كبيره ان يكون عندك حمله شغاله ناجحه وتوقفها بسبب قرار خاطئ.